بسم الله الرحمن الرحيم. يا فتاح يا رزاق يا غني، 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 يا فتاح يا رزاق يا غني،
يا فتاح يا رزاق يا غني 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 يا فتاح يا رزاق يا غني
يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا غني يا فتاح يا رزاق يا